شكرا جزيلا شهرزاد لك ولكل الساده الكرام. اهلا بكم في هذا الفضاء الصباحي من اذاعه الجزائر القناه الاولى. ضيفنا اليوم من قطاع النقل سيد زياني مجيد الرئيس المدير العام لمؤسسه ميناء شرشال مجمع الخدمات المينائيه. صباح الخير سيدي الفاضل. صباح النور. إذا كان المفروض أن يكون معنا محمد ياسين المدير رئيس المدير العام حفيان، ولكن تعذر عليه لأنه قدمنا الإعلان عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي. سيدي الفاضل، نبدأ أولا بالإجراءات التنظيمية الجديدة التي تخص ميناء الجزائر. كانت هناك زيارة يوم أمس للسيد بوجمعة الرعي وزير الأشغال العمومية والنقل، وكانت هناك عدة إجراءات تخص التوجه الاقتصادي لميناء الجزائر. نعم، شكرا. إذا ميناء الجزائر كما donc c'est un port commercial تجاري واستراتيجي. تجاري واستراتيجي. قد il a acquis il a mis en service deux scanners pour le traitement de 150 conteneurs par heure. Donc c'est un chiffre qui est vraiment assez conséquent pour faciliter le traitement des conteneurs. Donc à partir de là, on va éviter beaucoup d'opérations pour les visites des conteneurs. Donc avant, la visite des conteneurs, c'était visuel. Maintenant, avec les scanners, on va faciliter donc le flux est plus important à les conteneurs, ce qui permettra de réduire les coûts de stockage au niveau du port d'Alger. نعم، بمعنى تسهيل المعاملات بالنسبة لملف الحاويات. كان هناك إضافة سكانر جديد في هذا الميناء، وكذلك اثنين سكانر. نعم، وكذلك هناك منطقة خاصة pour le traitement des conteneurs, le stockage des conteneurs. Voilà. Donc كما هناك تانيك le guichet unique. Le guichet unique في الجزائر في le port d'Alger il existe actuellement. نعم. هذه الخدمة يعمل بها في الوقت الحالي أم ننتظر إلى دخول سنة جديدة؟ على كل حال ننتظر دخول سنة جديدة، ولكن le guichet unique existe actuellement au port d'Alger. نعم. ننتقل إلى ميناء الجزائر الوسط. راح يكون أكبر ميناء ربما في حوض البحر الأبيض المتوسط حسب ما صرح به. هذا الميناء أوكل إلى شركة صينية، والآن في من حيث الإنجاز وكذلك التمويل على ما أظن. هي على كل حال ماهيش شركة صينية فقط، هي شراكة بين شركة صينية وشركات جزائرية خاصة وعمومية. نعم. سيد مجيد زياني، متى ستنتهي الدراسات هذا الميناء؟ على كل حال نعاود نولي un petit peu l'historique تاع le projet. Donc le projet il a connu plusieurs étapes. Donc l'oula c'était le دراسات pour le choix du terrain اللي تمت حتى 2012. بعد دراسة الملف اللي اسمه le 31/12/2015 le Conseil des ministres présidé par son Excellence le président de la République Abdelaziz Bouteflika, ils ont décidé de lancer le projet port centre. Donc entre-temps, il y a eu donc toutes les études préliminaires. L'oula c'est le dossier de l'expropriation, donc qui est important avant de démarrer un projet. Il faut que ما يكونش دي ليتيج مع les riverains ولا مع أي قطاع. Donc c'est un dossier qui est ficelé. L'étude d'impact sur l'environnement donc
باش ما يكونش هناك تانيك تداخل مع البيئة مع البيئة والغابات نعم. والمياه والسياحة والسياحة واسمو. من بعد هذيك درنا ليتود دافون بروجي سومير، دونك نعم دراسة هيكلة مبدئية باش نشوفوا القيمة واسمو. من بعد زدنا بوسينا ان تي بو واسمو على فيزابيليتي. دونك لا فيزابيليتي elle prend كل الهياكل الاقتصادية، الهياكل بمعنى قيمة وفاعلية هذا الميناء. وفاعلية هذا الميناء. نعم. دونك elle a été validée لحد الآن. ومن بعدها انتقلنا إلى les études proprement dit. C'est ce qu'on appelle études d'avant-projet détaillé qui est en cours. Donc زادت تعمقت بالتفصيل في الدراسات، وسوف تكمل le 25 décembre 2016. يعني من على 5 أيام يكون المشروع. على كل حال أنا نقول باللي باسكو عندي دي زانفورماسيون كملت، مي مازال على كل حال بور لا ماتر سور بابيي سور لو اسمو. دونك لو 25 تكون مجلة. سيتم عرضه عرضه على وزارة الأشغال العمومية والنقل. il sera validé. نعم. ومن بعد ننطلق في الإنجاز. باش في الإنجاز بعد سي تو سكي اون فا ميتر اون بلاس لي مارشي. نشوفوا كاين هناك واسمو. متى ستبدأون بالتدقيق في تهيئة أرضية على كل حال على حساب القوانين السارية les travaux ne peuvent être commencés s'il n'y a pas une notification de marché. Le marché, il faut qu'on le discute avec le groupement de réalisation qui est algéro-chinois. Pour le moment, on n'a pas encore commencé les négociations. Ça va être au courant du mois de janvier. Pour mettre en place le marché et ensuite démarrer les travaux. نعم. ننتقل إلى مراحل إنجاز هذا الميناء. كم سيدوم؟ وكذلك أكيد أنه هناك مراحل في الإنجاز. المرحلة الأولى تخص ميناء معين أو أرصفة معينة. نعم نعم. دونك على بالك مشروع ضخم. دونك déjà l'étude nous a permis de sectionner le projet. À partir de là دونك واش يكون يكون على كل حال ينجز على 3 مراحل. المرحلة الأولى تدوم 4 سنوات وتخص تو سكي ديك دو بروتيكسيون بريزلام اللي اسمو باش نحميو لو باسان على الانتيريور. يكون فيها هناك 7 أرصفة لحاملات الحاويات و7 أرصفة لحاميات pour le général cargo. Pour la marchandise en général. Plus le quai de servitude, parce que le quai de servitude هو اللي ننطلقوا به. نعم. باش تكون مجهز للخدمات والصيانة للبواخر والراسية. ويكون هناك 40 كيلومتر d'un tronçon autoroutier qui va relier le port à l'autoroute Est-Ouest au niveau de العفران. نعم. متى ستبدأون في الطريق؟ الطريق يكون في المرحلة الأولى. باسكو علاه حنا حابين المرحلة الأولى الميناء يدخل في الشغل. pour un petit peu réduire la période de retour sur investissement. Donc plutôt يدخل plutôt تولي ندخلوا فايدة on le rentabilise. La deuxième phase donc المرحلة الأولى تدوم 4 سنوات. 4 سنوات. المرحلة الثانية ستدوم 2 سنوات. سنتين وتخص 4 لي 4 كي اللي يقعدوا تاع لو تيرمينال كونتينر دونك باش يولوا 11 و 4 أرصفة لجنرال كارغو. فوالا
نعم. المرحلة الثالثة والأخيرة. والمرحله الثالثه ستخص دونك عندنا يخصونا دو كي تاع الجنرال كارغو بلوس لي زون لوجيستيك. نعم. لي زون لوجيستيك لا فواري اكسيتيرا. نعم. بمعنى أنه مراحل إنجاز هذا الميناء ستدوم 7 سنوات. 7 سنوات في نهاية المشروع. المشروع في 2025. 2024. 2024. نعم. سيدي الفاضل، بالنسبة لي معليش نعاود لك شويه على اكبر ميناء في يعني الكبر ماهوش من جهه الارصفه ولا من جهه الوصف. على كل حال عندنا لو بلو غران لينيير دو كي que ça soit pour le général Kagou ou pour le Wasmo, mais عنده خاصيه اللي ما عندهمش les autres ports actuellement qui font dans le même métier que nous envisageons de faire et qui concerne le transbordement. Donc le port Hadaya يكون عنده une profondeur, surtout pour le terminal à conteneurs, à moins 20 mètres. Moins 20 mètres, les autres ports, que ce soit الجزيرات ولا مالطا ولا الأخرى على كل حال هما 7 ولا 6 في المحيط الأبيض. العمق تاعهم ما يفوتش 16 متر. دونك pour les bateaux de la dernière génération, على كل حال مازال ما عندناش الخصوصيات تاعهم. Mais حنا on prévoit d'accueillir les plus grands bateaux qui vont sortir incessamment. ها الخاصيه اللي عنده. والخاصيه اللي عنده دونك طريق الحاويات اللي هي في لو باسان ميديتيرانيان راهي على بالك تجوز على شحال من مسافه على الشرشان ما تفوقش 40 كيلومتر. Donc ça c'est important. Ce qui va réduire le trajet pour le transbordement. Donc à partir de là, on peut capter les porte-conteneurs. بعدا نعاودو نبعثوهم للبلدان الاخرى. وهذه تنقص الوقت وتنقص لو كو دو مارشانديز. ها الخصوصيه تاع لو بور هذا. فوالا على بالك مام لي كونتونور اللي راهم اللي يجوا للجزائر ils se font à partir d'un transbordement d'un autre port. دونك حنا هذيك تقريبا كل المعاملات التجاريه التي تاتي من الجزائر تاتي عن طريق مالطا اظن. مالطا ولا فالونس ولا دونك حنا هذاك لو كو هذاك لو سيركو باش البابور يروح بابور صغير يرفد ويجيب الجزائر. هذاك حنا نحوه ديجا تولي هنا داخل الجزائر. هذه اولا يعني من الانتيري الاول تاعنا سي ريدوير لو ترانسبوردمون كي سو في اون الجيري. نعم. وكذلك ربح اموال ربح خاصه بيان سور تربح الوقت تربح الاموال. لانه الجزائر تخسر دائما سيد زياني مجيد في رسوم البواخر خارج الارصفه تنتظر. نعم. وهنا لو جروب سيربور دونك المجمع تاع تو لي بور il est en train d'œuvrer pour faciliter l'accostage, le chargement et le déchargement des bateaux, pour réduire le temps de rate. نعم. على كل حال تقليص ساعات رسوم البواخر في هذا الميناء الجديد كم درستوهم؟ على كل حال pour 26000 EVP il va pas y avoir de bateau en rade. نعم. parce que على حساب على بالك شوف دوك ما كاش غير الرصيف ما كاش غير لو كي كي امبورطون دون ان بور. il y a les équipements de chargement et déchargement. il y a les aires de stockage. donc حنا rien que pour le terminal à conteneurs nous avons prévu 230 hectares. donc جميع بابور يجي يقدر في ساعات محدوده يديشارجا افيك دي زيكيبمون دو ديرنيير جينيراسيون. بالنسبه لهذا الميناء هل فكرتم كذلك بانجاز مشاريع
بموانئ جافة محاذية للميناء. على كل حال واش كاين دوك الميناء الجاف عندنا احنا في لو بور كيما رانا نشوفوه ما عندوش اهميه ما عندوش اهميه لانه اللي قلت لك بمعنى سيكون هناك استغناء على الموانئ الجافة. نعم لان استراتيجيكمون قلت لك عندنا des aires de stockage de 230 hectares pour uniquement le terminal conteneur et 84 hectares pour le général cargo. Donc c'est suffisant. Mais ce qu'on est en train d'œuvrer, c'est de gagner dans le temps de stockage des conteneurs. Donc le conteneur, sur le chiffre global qu'on vise, presque 70% c'est pour le transbordement. Donc السلعة تنحط وتعاود تتشارجا في بواخر صغرى وتروح من الميناء. Donc الوسمو pour ce qui est la marchandise qui va transiter vers le Grand Sud ou الولايات limitrophes للجزائر parce que pour les autres wilayat qui sont à l'extrême est ou à l'extrême ouest ça sera par voie maritime. Donc les petits bateaux يجي يرفد لي 4000 ولا لي 8000 EVP ويروح فار الميناء دو بجايا ولا فار الميناء تاع سكيكدا ولا لي زوتر. اما بما يخص le transport terrestre, donc nous avons dédié un tronçon autoroutier de 2 fois 3 voies de 40 km qui va le relier directement à l'autoroute Est-Ouest. Donc la fluidité تكون. إذن pour les aires de stockage, il ne va pas y avoir de problème. هل سيكون كذلك ربط بالسكة الحديدية أم على كل حال في المشروع موجود ومام la bretelle pour relier avec on a réservé une aire pour une gare ferroviaire وخصصنا un ouvrage qui est dans l'APD pour relier la voie ferroviaire vers le pont. نعم. شكرا. ننتقل إلى ملف آخر هو ملف حركية الموانئ الجزائرية من ناحية المبادلات التجارية. تعطينا بالأرقام. نعرف أنه بعض الموانئ الجزائرية عرفت بعض التوسعة وكذلك الإجراءات التنظيمية مثلا ميناء أرزيو، ميناء جنجن، وكذلك ميناء الجزائر. في الوقت الحالي حجم المبادلات التجارية، حجم المبادلات التجارية، اسمح لي 2 مينوت. دونك هو باسكو البارح وجدتهم. الترافيك جلوبال دونك سي 61 مليون دو طن في العام. 61 مليون طن في العام. هذه اللي هذا 2015. لا بريمي سيمستر برك. نعم. السداسي الأول 2016. نعم. هذا اللي اسمه. Et on vise pratiquement 100 000 tonnes 100 millions de tonnes إلى آخر سنة 2016. نعم. 2016 يكون 100 مليون طن. 100 مليون على حسب لا توندونس لا بروغريسيون تاع لا مارشانديز. نعم. هناك أرباح في هذه المبادلات التجارية؟ نعم هناك. دونك نقدر نعطيك لي ريزولتا لي زاغريغات دو جيستيون. nous avons une forte valeur ajoutée. nous avons un résultat net positif. Non, tous les ports sont pratiquement positifs. ولو هناك خفض في الانخفاض لا لو ترافيك. هناك انخفاض في لو ترافيك. نعم. باسكو الإجراءات الأخيرة التي مست الاستيراد السيارات اللي يزيدوا كاربير اوسي نفطان. دونك نقصت. نعم. بالأرقام أرباحكم؟ الأرباح على كل حال مانيش عارف إلا عندي لو دغوا دو فو دوني. اتوندي اون مينوت حوس لي على الريزولتا. إذا سيد زياني مجيد كذلك بالنسبة ل نقدر نعطي لك هنا بور لي ريزولتا ديكسبلوطاسيون اللي على كل حال مختصين في ليكونومي يفهموا. عندنا بور لونسومبل دي بروجي عندنا بلوس دو 9 مليار 800 مليون دو دينار كوم ريزولتا
d'exploitation nette. D'accord. نعم. هل بالنسبة قل أنه Pour le premier semestre uniquement. Hein. نعم الموانئ الجزائرية تسجل أرباح. هل عمليات التوسعة التي تشمل بعض الموانئ الجزائرية مثل ميناء أرزيو مثلا وكذلك ميناء عنابة وهناك موانئ تجارية أخرى سكيكدا، هل تمول نفسها بنفسها أم تعتمد على البنوك؟ لا تمول نفسها بنفسها. على كل حال من جميع manager d'une entreprise a besoin d'utiliser l'argent des autres, ils n'ont pas son argent. Donc حنا على كل حال الشركات كاع financièrement ils sont à l'aise. Je dis pas بلي sont يعني على كل حال عندهم يقدروا يكفوا روحهم مدة 20 سنة ولا مي عندهم أرباح ولكن مضطرين يوتيليزيو لو كريدي التعامل مع البنوك. بالنسبة لميناء جنجن هو كذلك ميناء كبير جدا، يعتبر من أكبر الموانئ في الجزائر، ولكن نجد أنه القيمة الحقيقية لهذا الميناء وكذلك القدرة الحقيقية لهذا الميناء لم تستغل بعد. لماذا؟ Donc même un port ce n'est qu'un élément de la chaîne de commerce. إذا ما كاش هناك مرافق، ما كاش دي روت، ما كاش دي زون لوجيستيك، ما كاش اون زون اندستريال، ما كانش الشومان دو فار، ما كانش لو بور وحده ما عنده ما يدير. لو بور واش لوبيراسيون ديالو d'accueillir les bateaux, يشارجي ويديشارجي يلستوك ولو ريست من البور للور سي دوطر انفراستركتور. دونك البور وحده لازم نفهموا باللي الميناء وحده ما عنده ما يدير. الى السلعه ما خرجتش ماهوش المشكل اونيكمون في لونتربريز بورتوير، سي تو ان انسامبل اللي qu'il faut traiter. Il faut voir ça, il faut projeter ça dans l'avenir et voir quelles sont nos insuffisances aujourd'hui pour que demain on soit d'actualité et répondre aux besoins de nos opérateurs algériens et étrangers aussi. نعم. بالنسبة لميناء أرزيو متى سيتم استكمال عملية التهيئة؟ ميناء أرزيو donc عنده 16 mois de délai pour achever les travaux. نعم. 16 شهر. يعني خصص له مبلغ 18 مليار دو دينار. فوالا. عنده هذه اونيكمون في الرصيف وعنده تانيك 20 مليار دو دينار pour le confortement des brise-lames. Parce que si on ne conforte pas les brise-lames, il y a pérennité sur les ouvrages. وشفنا هناك على كل حال des dégradations au niveau de l'OSMO. ننتقل إلى موانئ الصيد، ربما موانئ الصيد ولكن نعم موانئ الصيد دائما مشاكل الصيادين مع قطاع النقل. نعلم أنه التسيير للموانئ هو للنقل والاستغلال لوزارة الفلاحة والتنمية الريفية والصيد البحري. الصيادين دائما يشتكون من المشاكل من ناحية أنه هذه الموانئ ليست مهيئة تهيئة جيدة لاستقبال السمك، وكذلك هناك فوضى في التسيير. تحب ندخل في بعض الموانئ مش مشكلة. ادخل بعض الموانئ. نعم. ميناء دلس، هناك ميناء الموانئ الصغيرة. شوف والله يعني سانسيرمون على بالك رانا جزائريين ونهضروا صراحة راحة على كل حال الجمهور الجزائري كله يسمع. على بالك ديجا انا شوف جو سوي اسيو دون فامي تاع بيشور. نعم. ما نهضر. على بالك سي ماهوش مختصين هم جزائريين كيما حنا، ولكن كاين سيغتان مونتاليتي اللي لازم تتبدل. واش راني نهضر من الاول يعني لازم كل واحد لونتربريز بورتوير بريميرمون دو باش واش باش من عايشه بالوسمو بلي كونسيسيون. نعم. مثلا الى الناس ما تخلصش لي دروا داكوستاج وما تخلصش لي كونسيسيون لي ديفيرونت كونسيسيون سور لو تيربلان، منين تجيب دراهم باش تعطي ان سيرفيس ميور؟ نعم يدفع مقابل خدمه، لانه كيف ندفع انا والخدمه غير والله يا سيدي شوف نعطيك انا بار اكزومبل هناك بليزيور انفراستركتور
ونقدر نسيتي لك لو بور دازفون، لو بور دو باش. نعم. Le port de pêche d'Azefoun, le port de pêche de Zemouri, le port de pêche. هناك il y a des endroits وين لازم تنظم لا فونت تاع لو بواسون. نعم. الناس ما تدخلش القطاعات الاخرى ما تنظمش امورها. لو ديريكتور دو بور ولا الجيستيونير دو بور واش رايح يدير؟ الناس راهي ما تدخلش لداخل لو هال دو فونت وتروح تبيع برا. نعم. هذا مشكل ثاني عنده هو. أدركنا الوقت. سيد زياني مجيد الرئيس المدير العام لمؤسسة ميناء شرشال مجمع الخدمات المينائية. بالنسبة للتسيير نعرف أنه موانئ دبي شركة أصبحت عالمية، هي تسير الآن موانئ في الولايات المتحدة الأمريكية. هل ستكون لها الخدمة بالنسبة لميناء شرشال؟ والله وضعيتها الآن في ميناء الجزائر؟ والله لا، وضعيتها في ميناء الجزائر. يا une JV qui a été créée entre le DP World و le port d'Alger. إنها سارية. على كل حال هناك نقائص من عندهم ومن عندنا. نعم. على كل حال كيف هما يسيروا في الأمريكان وعندهم نقائص؟ عندهم نقائص ما نقدرش نتحدث عليهم، ما وجدتش روحي لهذه. نعم. بالنسبة لميناء شرشال، ميناء شرشال شوف على كل حال يا يو كومونيكاسيون أو نيفو وين ذكرنا ان للتسيير ستكون هناك اون جي في. نعم. شراكه بين ميناء الوسط مش دبي. لا ولون دي كومباني importante et qui donne la meilleure offre. نتشارك معها. نعم. يقدم خدمة أحسن وكذلك عرض أحسن جيد. سيكون هو الفائز شكرا جزيلا لك سيد زياني مجيد الرئيس المدير العام لمؤسسة ميناء شرشال مجمع الخدمات المينائية. كما أشكركم السادة الكرام على حسن المتابعة والإصغاء. لمتابعة هذا اللقاء بالصوت والصورة زوروا موقع الإذاعة الجزائرية www.radio algerie.dz أو صفحتنا عبر الفيسبوك واليوتيوب. ضيف الصباح بالعربية. إلى اللقاء.